مرحبا واضح، انا الفنان العراقي همام ابراهيم. شلون الغدر طعمه يكون هم ترتاح من تكون، شلون تنام طول الليل ظالم وانت متهني. بديت الفن وحياتي الفنيه من 15 سنه. بداياتي كانت بتجويد القران، كنت طفل صغير. بس هسه ما تلزمني. رسالة أريد أوجهها أيضا لكل الشباب ولكل من يتابعنا، الوعي والثقافة أساس لبناء مجتمع صالح. مش قد ما نقدر نساعد خلينا نساعد ونوقف حد بعض، لأنه أحب للناس ما أحب لنفسي. هذا خلينا نعتمده بحياتنا. بداية بالنسبة لموضوع أغنية محاربي السرطان، راح نصورها على طريقة فيديو كليب مع أطفال عانوا من ألم الأدوية وألم والصراع مع هذا المرض اللعين. إن شاء الله راح تكون رسالة إنسانية حلوة، وأتمنى من كل أصدقائي الفنانين أن ينتبهون لهذا الموضوع، ينتبهون لمحاربين السرطان. كل عام يمر وانت حبيبي، كل عام يمر وانت الغالي، مدوخ راسي وشاغل بالي. شقد ناس انا اعرفهم غيرك، بس حبك ما ادري سوالي. وحدك دون الكل تعجبني، وادري بقلبك موت يحبني. صح عنود انت متعبني، بس تسوى عيونك كل تعبي.